بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أول مرة نعمل فيديو في الشتاء. أنا اللي سايقة يا جماعة، شايفين الشتاء عامل إزاي. طبعا يعني دلوقتي المجلس هيفتح البلاعات ويشفط المية، بس الشتاء رهيب. شايفين أنا ماشية هادية إزاي، يعني يكاد يكون على سرعة 10 أو أقل، وأنا ما ببصش على العداد لأن مش من اهتماماتي في السواقة العداد خالص. فعايزه اقول لكم لاسباب كتير انا بمسك فرامل دلوقتي، الفرامل ما بتمسكش معايا، فما نجريش عشان نعرف نقف بالراحه. تمام كده، ده حاجه. تاني حاجه ابعادي، ما اقربش على العربيه الاول. دي معلومات لازم نعملها في الشتاء. ما اقربش على العربيه اللي قدامي قوي زي ما انتم شايفين كده، علشان على ما باجي فرامل يعني دايسه فرامل الاخر اهو، العربيه لسه ماشيه. تمام كده، ده اول حاجه. تاني حاجه ما ادوس بنزين واجري واقول هلحق فراملي، العربيه بتاعت فراملها عافيه شويه، اطرطش على اللي حواليا. يعني في حاجه اسمها اصول السواقه وادب السواقه. ليه هتحمل ان حد يدعي عليا ولا حاجه؟ صح كده ولا غلط؟ يبقى احنا لازم نتعلم تعليمات السواقه في الشتاء. احنا اجبرنا على المشي في الشتاء، يعني هي لو شتاء وانا في البيت خلاص تمام مفيش مشكله، انا قاعده في البيت. بس انا اجبرت ان انا كنت في مشوار، انا كنت في شغلي، وفعلا بالفعل كنت في شغلي دلوقتي، حتى هدومي غرقت ميه دلوقتي. اجبرت على كده، بشغل مساحاتي. تمام كده، لو في مطره تدي درس اونلاين. بنشغل المساحات. اهي شايفين العربيه قربت ازاي وفضلت ماشيه شويه. فاحنا عايزين تعليمات المشي في المطره. طبعا لو واحده في التدريب انا مش هخليها تكمل في الشتاء، وهنزل انا اكمل مكانها حتى لو سواقتها حلوه، لان انا الحمد لله بفضل الله حتى لو العربيه سحبت مني هلحق اوقف بفرامل اليد، هلحق ابطل المفتاح، في كذا حاجه كده تخليني اوقف العربيه بسرعه. فنصيحه لكم، حاولوا تتجنبوا الجري في المطره. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.